سكينة وين؟ برافو عليك يا سكينة. سكينة سكينة بتبكي ولا شنو؟ امشي بلا شاي كمان. بلا شاي. كويس كويس. بلا شاي يجيبوا لي يا شيخ، واي حاجة يجيبوها لي. ان شاء الله شنو اللي ضعفوا مني خلاص تخاف يرقدوك في الزرة مني خلاص برا. الجيعانة بنت الجيعان، الغلطانة بنت الغلطانة. الله يا زكو يا زومبكو يا زو يا مرضى زيادة دي. اما قرف قرفكم قرف. لا انت لو عارف كيف كنت عملت العملية دي في الاردن، في السودان ما كنت عملتها. الله يا زكو عمر البشير كان عملت لنا اي حاجة، خلتنا نشتري العيش. يا ود الكلب، يا ود الكلب، يا ود الكلب، امشي بالله شيء تبغى تضحك كذا يا شكش. جيب لنا شيء وحطه في كرعي. جيب لنا شاي، جيب لنا شاي. مش يجيبوا لي، مش يجيبوا لي. يجيبوا والإسعاف من ديك الناس تخاف يرقدوك في الزرع من ديك الناس برا. الجيعانة بنت الجيعان. والله يضحكوا بس يجوا لك الكلام ده بعد سوا يكلموك بيه. شنو؟ أبو الكلب قلت له شنو؟ قلت له شنو؟ ها؟ الله يا ذاك يا يومك معاك. حاول أخمك أنت وأمك، أمك هي ما غلطانة جيبك أنت بقرة خمك. أشربوا لنا الشاي، شوكم الله إن شاء الله، شوكم الله في النار دي، شوكم كده زي البرجر وأنا آكلكم برجر. أمشوا. بدي مش تجيبوا ايه؟ ها؟ قلت شنو؟ مش تجيبوا. وش يجيبوا؟ جبنوا. مش تجيبوا لك خالتك. خالتنا. خالتك فوزية. كويس الساكة بنت ميزة وفوزية. امشي امشي ذاتك امشي. مستنيين تغنى في سكرات المطر، بس امشي جيبي كوباية شاي وانت جيبي كوباية شاي. اجري. اجيب كوباية شاي مع فوزية. اجري. وخلينا نلعب هنا جنب طقة يا طقة. اجري. ان شاء الله يا خالد هاشم راح تلقى مرادك انت بمرادك. يشيلوك بالإسعاف منك الناس تخاف يرقدوك في الزرع منك الناس تتبرع.